يجيبوا ظهر ويزيدوا المليون الثاني ما يجوش الكل كالزهرة اللي يعشقها أحمد البنان. كيجيبوا مليون الزهرة يبدوا زهرات الجزائر والمغرب يبدوا من ظهرة يجيبوها من كل شوية. سكان مدينة والصحراء زهرات العالم بالداير ملمومة البيضة والسرة مغرفة عز الساور نشكرهم جمل على الوهرة ونقول لهم أزين المناظر لكن تولي وحدة الزهرة مالكة وتم الحرام. كي تكون الزهرة في السهرة يهتر يتشغشب من الحاضر كي تعمل في العاشق نظرة كمني ضربات وبشطايا خزرتها تكوك الجمرة صدتني خلتني حاير لا نعرف قبلة من ظهرة رايح فكري وعقلي طاير نتخبط في النار الحمرة نبات الليل وطول وثاير ديني تيار وحدر شقبني مراير في مراير وكواني مرة في مرة بالنار وعاود كوياني ورجعت نقول على الظهر شوفوا البناني وما يعاني مليون مقطر طبوع الصورة والسيرة ويزيدوا مليون مخير مزيانة كبيرة وصغيرة هم من جاية في لخمة النقمة والغيرة ومحافل أخرى في الأحمر وأصفر يتلاصف كل ليرة كأنه نوار منور من كل عتيلة وقصيرة محمر ومبخر وكل واحدة فحصة نقول جملك العنبر كل منكم مزيانة كبيرة والزهرة مزيانة أكثر كأني هي الأميرة تكون الزهرة في المحضر مثل ديامونتا في الليرة زين الزهرة زين مقطر من زين الواعر تقطيرة خزرتها كشعة ليزر كي تغمز تعمل بصيرة صادتني بشفر الينحى خلته الشيرة انعاني راح اضطر مخبول لكم الله علي وقدر لشفر الزهرة لقاني تجيبوا من كل الوان يلموا زهرات مليك الهند ومن البيكستان ومن العراق ومن البحرين ومصر وإيران ولبنان وزهرات في فلسطين زهرات الدول العربان يلموها يسار ويمين نقولهم جملة غزلان الكل راكم مزيانين لكن تولوا خدمان حدا الزهرة ذبلت العين بتحبوا تشوفوا البرهان وتمشوا وتروها بالعين ايجوا ركان القلعة المشهور الزهرة مشي كالنسوان اللي شافوها قعدوا مجانين كأنه ضربهم جاني يعيشوا عميان مساكين منهم نايم على عميان ومن حيوي مبهذل عيان الغرام رهصني وعماني اضحاني في غريق الطوفان وفي سوق العميان ارماني نعشق في الزهرة وتعشقني وبرام الزهرة متعلق واللي في الزهرة حاسبني وتيفد ان شاء الله يتفلق والهو ناوي يقلقني يضرب على الطيارة تحلق وحال الزهرة تفارقني العالم يتطبق ونا نحلف بالله الخلقني والناس الكل وانطلق لا يقدر واحد يفرقني عليها والراشي يدقدق يحب المولى يحرني مشني على عينه متدرق بملاك شهود ويتقيد ما يقول لساني ومن النمشي ربي مرافقني ويعلم بصراري ويماني كيجيبوا مليهرة ويزيدوا المليار الثاني ما يجوش الكل كالزهرة اللي يقع في البناني.